عارف كذا ما عرف الثعلب. الثعلب معروفة اولا بالرائحه نتاعها، فهمتي ولا؟ أي. معنقره خلاص. لا، ثم استنى. بافعالها وحركاتها وتعنقيراتها وكل شيء. بالنسبة هي ثعلب، كنا نجم نختاروا اي كلمه، احنا اخترنا ثعلب. يعني ثعلب مطابقه. catégorie معينة نتاع نساء، مش نساء الكل. ما فماش بربي ريت. فهمني، في روحك. شوف. تغزر حجامتك الساعة انت. شبيه حجام؟ وشكون المرأة اللي باش تغزر لك وانت هكا بربي؟ لا لا، انا خذيت الدواء. لا تتعبي كذا، تتعبي ياسر. انت شكون؟ انت شكون الراجل اللي باش يخزر لا لك؟ انا برشا الحمد لله، صلي على النبي. ما علاش؟ استنى، انا للاسف الشديد جيل كامل يموت لا عليك. اسمع. من صغار. بربي يعني فرصة معناها هذه لا يجود بها الدهر كثيرا، مع العنقور يعني متخرج من جامعة منوبة، هكا ولا؟ اي بابا خويا. اللهم صل على النبي عليك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قلت لي ثعلب، شكون هي؟ السيدة الوالدة نتاعك ثعلب انت؟ لا، سيد الوالد، اسمعني اسمعني. ما شوف شنو هي شوف. مشكلتك انت مع شوف، ما- الثعلب؟ اسمع. لا لا، تو انت تحكي على المرأة التونسية ثعلب. tendancieuse و vicieuse. non non non، المرأة التونسية ثعلب ايش معناها؟ ثعلب وست. معناها امك ثعلب. لا اسمع. هذا هو. ما تخليش نقول لك كلمه. لا لا، انت كي تقول على المرأة، انا ما قلتش على المرأة التونسية لا لا. ثعلب. احترم نفسك. ثم يعني انت تعرف جيدا انه حيوان الثعلب، الحيوان هذا الثعلب عرفنا من بيه. اذكى الحيوانات. انت بالطبيعة من اخبث الحيوانات. من اذكى الحيوانات. من أخبث هو الحيوانات. منسوب للذكاء. اذا كان انت قريت شوية في منوبه. لا، قريت برشا بابا سيدي. يا ودي قريت الحمد لله. برشا وقاري أكثر منك. قاري طبعا، وخصوصا وانت تستعمل برشا من جنيتي. لا لا لا، اسمعني اسمعني. ما جنيتش، انت جنيتي. عملوا دراسة déjà بريطانيه، اتعس رجل في العالم هو الرجل التونسي من جراء الثعلب الماخذها. باهي، الافلام نتاعنا عملت فيلم حمام مدري شنو وموسم الرجال. متظاهر ما تعرف شيء. مش متظاهر، وانا نقريك فيهم. متظاهر ما تعرف شيء. اسمعيني. ظاهر مكبوت يا ولدي، ربي معاك. اذا كان باهي، خليه مكبوت يكمل. اسمعني، اذا كان ظاهر مكبوت، ربي اذا معاك. كان خليه يكمل، اسمعيني خليه يكمل. مدام. Mais vous n'êtes pas إذا كان normal. يا ليلى خليه يكمل، ليلى خليه ما يكمل. نجمش انا يحكي. خليه يكمل، خليه يكمل. إذا كان أنا Je ne peux pas مكبوت accepter. باش تجيو و frustré بعد على sexuel روحك. في تونس ما نجيبوش. راهو normal، mais madame انا مانيش مكبوت ومانيش frustré. باهي، الآخر، وما غير ما ندخلوا في détails. يا ليلى خليه يكمل، خليه يكمل. انا يوضح ناخذ فكرة. لله ثلاثة نساء، طلقت الاولى والثانية والثالثه، OK، بخلاف اللي لبسوا les الحمد لله عليهم، الحمد لله عليهم مساكن والله نفس والحمد الكلام. لله. عنقور. انا يا صاحبي انت عنقور، فما حاجة اللي ممكن ما تعرفهاش ساعه، الدراسة اللي انت حكيت عليها البريطانية راهي دراسة معناها مشكوك فيها برشا. ما فماش. معناها لا، ما هي ما فماش منها بالكل. هي مرت وين موجودة هنا في هي زوجتي، انا نشوفوا فيها، انا نشوفوا فيها ونحيوها. وينها؟ وربي معاها. تحية هي زوجتي الفرنساويه. ça va، باش نقولها فرنسيسة هي. اي اي. Vous êtes heureuse avec lui؟ Absolument. قال. Vous lui faites la cuisine؟ هكا منتش شعرها مسكينه، هاي تدعي صباح الليل. لا لا. شوي شوي شوي، شفتي؟ اس اس اس. شكون انا تقول مطرشت عليه فوشيكا. حسبي الله. مطرشت عليه فوشيكا. بالسوري، حسبي الله ونعم الوكيل. لا، بشوي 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 بشوي، ما مرتي ما تفهمكش بالعربي. عاد انت مطرشخ بفوشيكا، هذه منطق تحكي بيه نتاع ثقافة ونتاع اعلام. تدعي بيه. لا لا لا، يا ليلى يا ليلى يا ليلى، شوف. لا يا عنقور، يا عنقور، عايش خويا، عايش خويا. خاطر عربية. عايش خويا، عايش خويا، عايش خويا. لا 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 لا. خير من راسك. يا عنقور، يا عنقور، شنو المستوى هذا؟ شنو؟ يا اخي انت توا سامحني سامحني. تحكي معاك هكا. يا انت بعد يا عنقور كي بعد قلت نحكي على المراة en général. يا اخي يا عنقور، يا عنقور، اسمعني اسمعني. En personne. يا اخي انت، يا اخي انت Tu es rien du tout. يا عنقور، يا عنقور، شوي شوي، سامحني سامحني سامحني. يا اخي انت استنى استنى كمل عاد باش نجاوبوا عاد بشوية باش تجاوبوا. يا ليلى يا ليلى. كلمت شكون؟ يا ليلى اجا جاوب. ليلى اجا اجا، يا ليلى استنى، يا ليلى يا ليلى اجا اقعد جاوب، اجا اقعد يا ليلى يا ليلى. عمل اجا اقعد جاوب شوية. يا ليلى بيه، يا ليلى بيه، يا ليلى ايش اجاوب؟ يا ليلى يا ليلى. مترشق عليها، مترشق. عيط لها، عيط لها. تو باش تجاوب وتو باش تتكلم انت. ايش احكي معاها بالسوري، ما تكلميش بالعربي، ايش احكي معاها بالسوري. يا عنقور، احترم روحك. يا عنقور. البلاد نتاعك. يا عنقور. ثمن ساعة شنو الكلام؟ وهذه مش ثعلب هذه. يا ودي هذا يخرج، انا يخرجوه، انا يجيبوا له طوارئ ويهزوه المنوبه. اخرج اخرج اخرج. يا ليلى، اذا جاوب باش نجاوب توا وانت باش تتكلم. لا لا والله مراد. قال له انتهى الموضوع. عيش، عيش. تقعد مع هذايا ايش تحكي معاه؟ توا وقت مراد. لا لا، وقت إيه، ال réponse لا، نتاعك توا. زين. ال réponse نتاعك توا، ال réponse نتاعك توا، tu vas répondre. Bon, اسمع. mais n'est pas انت ساعة ارتاح خاطر راك توا احترام الاشخاص والالفاظ. هي سبت لي مرتي. انت سبيت تونس الكل توا، ما سبيتش. ما لا، مساش، ما سبيتش. ليه عاد عاد انت انا نترشق منك انت. ما عاد سجلوها المرأة، انساها المرأة، المرأة انساها. قلة الحياة هذه. المرأة انساها. يا كرام انت. المرأة انساها، المرأة انساها. هذا مازال يحكي على مراد. المرأة انساها يا عنقور شوي. كلمة يسكت. شنو انت الحديث عاد هذا؟ شنو الحديث اللي اسمع روحك شنو تحكي انت راه. برداوي يا حكي داوي انت. برداوي. يا عنقور بشوي، silence. عادات وتقاليد، par exemple الطفلة الفلانية مشت كذا ولا كذا، سيس معناتها تحت، انا ما عادش ناخذها، OK، en plus. هذا رايك انت بالطبيعة. لا، لا، ماهوش خذيتهم رأيي. اللي خذيتهم يعني مثبت يعني في virginité نتاعهم. مثبت، إيه. امورك لا، مليحة. مثبت. جبت شهاده. إيه. يعني مثبت نصين ولا من الهند. كمان مراد. باهي، أنا باهي، مش- باهي. شنو على الحوار اللي عندنا؟ خليك خليك. شبيك انت تو؟ انت مريض، انت تشوف وامشي يعني اعرض روحك يا ولدي. انت اللي مريض. حالتك يعني ما يوصل. انت حالتك ما يقوس منها. لانك انت. انت ما نجمتش تشد روحك دقيقة باش نكمل انا يا جملة. بالله خليه يكمل هالرجل. شنو الحديث هذا؟ انت تحكي. شنو؟ راني عييت انا من débilité ما les plateaux. خليه يكمل، باش يكمل دقيقة ومن بعد باش نعطي الجواب الليلة. باهي، هذه تعتبرها انت مش أنا بابا مش اثير حسن، شفتها تصور هكا à charge ضدي انا، OK. باهي، كمل. الناس الكل ضدي انا. كمل باهي، الرسم. باهي. وحتى واحد ما يخليني نكمل خاطر جمله. تدخل هذه في ça marche كلام pas. كبير. باهي. يعني شنو انتم جايين ما كومش مع neutre، لا. باهي، كمل. عنده دقيقة. والراجل حقه شعير على تعلوبه. خليه دقيقة يكمل وبعد باش نجي. لا، ما نجمش نسمع. هاي عنقول أنا دقيقة، خليه دقيقة. لا، ما ما يكملش يا ولدي. تو انا باش نمشي. يا ليلى. تسب فيها هذيك. انا لا، سيدي خويا، هي تسب في روحها هذيك. انا خلينا باش نكملوا هكا. فيها ثعلوبه، جبلتك ثعلوبه انت ضباع. يعني علاش تحطوا فيا الحوار؟ انا ما نجمش نسبوا والله برشا. ضباع، والله OK، ضباع. خاطر زايد الحديث معاه السبان هذايا. هذا ضباع، هذا ضباع. شنو سبان؟ لا، عاد قلت كلام كبير انت زاد. شنو الكلام الكبير؟ شنو الكلام اللي تقول فيه يا انت؟ خويا هذاك موضوع جبدوه، علاش يجبدوا فيه؟ هي عاد نسخايل باش تعطينا حاجة شنو scientifique. scientifique؟ انسان انا يخمم. جيولوجي باش نجي نعطيك حاجة scientifique؟ مش انا مواطن جبتني من الفيسبوك على حمله نتاع ثعلوبه. إيه. تو تقول علاش تقولها ثعلوبه؟ الحملة ça existe. إيه. شنو هو الخرمولوجيا نتاعكم هذه؟ إيه. ما تجيش. إيه، الحملة. c'est bon، c'est bon. الحملة. ابقى فيه البلاتو وعنقر فيه عمرك كامل فهمني، والفلوس نتاعك حاولها حرام خاطر ماكش journaliste. يعني حاجة انت ابتذال بعينه هي. يا حسن، يا حسن. يكلموا هو. يا حسن، يا شنو الحديث؟ يا حسن. علاش يجيبوا فيا يا اخي مال؟ تخيل يتكلم هكا انا. مش ممكن، ماهوش ممكن باش نكملوا البلاتو في الظروف هذيا. فما شكون يحب يدخل، شكون يحب يخرج، على كل اقعدوا معنا على rendez-vous 9. لا لا، سامحني، مش باش نرجعوا. اقعدوا معنا بعد ال publicité، نرجعوا في rendez-vous 9. اقعدوا معنا على 9.